الدراري عندها رغبة ديال بعض لي ستاجير اللي إما كان عندهم مثلا الريزو ناقص، يعني تعذر عليهم باش يتبعوا معايا مزيان هاد ليكزارسيس. دونك اون ميم طون غندير ليكزارسيس ونريفيزيو به داكشي كاع اللي درنا. بريميرمون نصايب الطابلو ديالي ومن بعد نصايبو المي بيه. الوغ نصايب الطابلو، نصايب الطابلو قلنا غادي نحسبو لي كولون. كولون واحد، جوج، ثلاثة، ربعة، خمسة، ستة. ستة د لي كولون. لي لين، دونك لي لين هادو باينين لي هما كبار، هادي المويان والعنوان، ولكن هنا لداخل هاد الرقم هذا غنحتاجوه ندخلوه في الكالكول، وهذا الرقم نحتاجوه ندخلوه في الكالكول. دونك هاد الارقام كاملين كل واحد خصو يكون في السطر ديالو بوحدو. دونك ما تجيش وتقول هذا كله لين، لا، هذا الرقم ما تاخدش هاد ارتكس لين بجوج ثلاثة، لا، ما تاخد 52,000 هادي لين وهادي لين وهادي لين. دونك ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعود، 10، 11، 12. دونك هنا الداخل بوحدو عندي 12 لين. دونك عندي 12، 13، 14، هاد الخاوية 15 وهادي 16. دونك غادي نديرو 16 لين ان شاء الله و6 لي كولون. يلا نمشي ندير ا بي سي دي او اف، 6 لي كولون. نقد نوسع غير وحده منهم يوسعوا كاملين، اولا كيف قلنا نديرو بوطون دو فوا، ندير لارجور دو كولون مثلا نعطيهم 17 راه كافيه ليهم. اوكي اونتر. نجيو لليلين. الليلين تقريبا كيف كتشوفوا صغار ما واسعينش بزاف من غير العنوان وهاد التروازيام والاخرى. يلا نجيو للين ها مثلا ونوسعوها. هاي نجيو للين 3 نقصو وحده خاويه ونديرو 3. هاي نجيو للين 16 قلنا 16 ونوسعو. نجيو دابا نطراسيو. دونك العنوان ديالي ما بداش من ا، دونك غادي يبدا ليا من بي. دونك غادي يكون بي سي دي او، شاد 4 د لي كولون وغندير ليهم سيدي فيزيوني. ندير بهم الخط غليظ، ندير بوطون دروا فورمات سيلول وغنمشي ندير بوردور وغندير الخط الغليظ وغندير كونتور وغندير اوكي. دونك غادي نزرب شويه لان هادشي كله درناه بحال ريفيزيون. غنمشي نخطط دونك الطابلو كامل، ناخد من الاول مشيت حتى 6 د لي كولون نهبط حتى الاخر. بوطون دروا فورمات سيلول خط، ناخدو هذا الموين على كونتور وهنايا اوكي. ها هو شو عندي هنا في الطابلو. الوغ اللي عندي ان هاد الربعه مكتوبه فيهم هاد الكتابه كلها، دونك غندير لهم فيزيوني. هاد الربعه 1 2 3 4 4 فيزيوني، هاد 4 فيزيوني، هادو تا هما فيزيوني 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 فيزيوني. دونك نجي هنا سيدي ندير 1 2 3 4 فيزيوني. ها البوطونه ديال فيزيوني. هاد الربعه فيزيوني، هاد الربعه فيزيوني. نجيو سيدي لهنا، هاد الربعه فيزيوني، الربعه فيزيوني، هاد الربعه فيزيوني. نجيو لهادو فيزيوني، هادو فيزيوني، وهاد الربعه الاخرانيين فيزيوني. مزيان. بغيتو نلونو هنايا سيدي نلونو، نديرو ليه الصفر مثلا وهذا صفر وهنا الاخر صفر. هنا الى بغينا نكملو هاد الموين هادي عندي هاد الربعه كلهم مجموعين في الموين نديرو لهم فيزيوني. هاد الربعه فيزيوني. نجيو الطابلو ديالي هنا. هاد الخطوط الافقيين ديال هاد اللي قلت لكم هاد الليلين ما باينينش، ما غيخرجوش ليا في لامبريمونط. دونك اش غادي ندير، غنسيليكسيوني هادشي كله، ندير بوطون دروا، ندير فورمات سيلول، نمشي للبوردور، نقول ليه الخطوط اللي هما افقيين هما هذا كيمثل كاع الخطوط الافقيين، نحيدو وندير اوكي. فوالا، يعني هنا دابا الداخل كيشبه ليا هنا، هذا ما غيخرجش في لامبريمونط. الا بغيتو باش نشوفوه في لامبريمونط غادي ندير كاينه هاد البوطونه هادي، كليكيت باش كتبان ليا
الورقه في لامبريمونت. ها كيفاش غتخرج ليا في لامبريمونت، شفتوا؟ فوالا. دونك فيرمي. دونك هنا كل واحد غنعمرو. هنا مثلا واحد تحت منه جوج. راه ليا نكتبو غنسيليكسيونيو كلشي وغنديرو اون بوليس اللي انا تقريبا عارف هذيك البوليس هي اللي مكتوبه كوميك سون ام اس. ملي كتولف كتعرف. نديرو ولا طاي 12 ونجيو اسيدي نكتبو. هنا غنكتبو توتال. لا توتال ماجيسكول. توتال اني. هاد الكتبه كبيره على الخانه، دونك غادي ندير ليها رونفوي على لين اوتوماتيكمون. ها هي رجعت للسطر. يمكن خصني نوسع مازال هاد لا لين. ها هي نجي هادي سيدي نكتب فيها موين تريمستر. هاد الكتبه خارجه، دونك غندير ليها رونفوي على لين. خصهم يكونوا سونطري. دونك في الحقيقه راه كلشي غندير ليه سونطري سونطري. فوالا. غادي يجي يا سيدي اللي صعيب ليكم هو هاد الكتبه هادي. داكور. غادي نصبر انا باش نقلب عليكم. هاد الكتبه هادي نجي هنا نكتب ارتكس. ارتكس. هاد الكتبه هادي بغاوها عموديه. كيفاش ندير ليها؟ دونك بوطون دروا فورمات سيلول وغنمشي هنا هاد الينيومون. الا درت ليها هكا راه مايله 45 درجه ولا هكا مايله، ولكن انا بغيتها عموديه. دونك غندير هادي هاي التكست وندير اوكي. هاي عندي طريقه اخرى سهله. نكتب ان تي اش. هي بغيتها عموديه. نمشي لهاد البوطونه هادي ونقول ليه تكست فيرتيكال. هاي نكتب هنا اس تي او. اس تي او حتى هي كليكي فيها اورينتاسيون تكست فيرتيكال. غبقى ليا دابا غير نكمل داكشي الكتبه ديالي اللي كاين. داكور. نجي اسيدي غادي نمشي لكم لواحد ديجا واحد التكست اللي ديجا كتبناه. ها هو. غناخد الكتبه كلها ندير ليها كوبي ونمشي اسيدي ليكزارسيس ديالي وندير ليها كولي. باش حنا نخدمو غير البقيه اللي كيهمنا. هنا بغينا نذكركم هنا شنو مكتوب هنا توتال. دونك غادي ندير ايكال. ايكال بغاو التوتال المجموع ديال هاد الربعه. دونك غادي نمشي ندير الصم ونسيليكسيوني هاد الربعه وندير اوكي ديالي. هادي نفس الشكل ايكال الصم سيليكسيوني اوكي بلا اونطري. ايكال الصم سيليكسيوني اوكي. نجيو لهنا مكتوبه هنا موين. بغاو الموين ايكال لا موين ديال هاد الربعه اونطري. ايكال موين هادو اونطري. ايكال موين سيليكسيوني اوكي. فوالا. شو هنا كتبوا لي موين. بغاو لا موين ديال هادو اللي فوق مني هادو. دونك هنا غندير ايكال وغنمشي ندير موين ديال هاد الثلاثه اونطري. ايكال موين. نحيد الطابلو قدامي باش ما يضربنيش ونسيليكسيوني وندير اوكي ديالي. كيف كتشوفوا عندي بزاف ديال الارقام مورا الفصيل. عندي واحد البوطون هنا دونك جو سيليكسيون. هاد البوطونه هادي كتزيد مورا الفصيله وهادي كتنقص. هادي انا نقص تيبقاو لي جوج الارقام. هنا حتى هو نقص تيبقاو لي جوج الارقام. فوالا. الطابلو ديالي كامل نخليوه تنديرو فيه الميبيان. نذكركم بالميبيان. دير واحد الميبيان ساهل عاد نرجع لهذا. داكور. بعد غنديرو هاد الميبيان هذا. داكور. خليه هسه. نمشي ناخد ليكزارسيس الاخر. بغيت هذا. داكور. وبغينا نصوبو ليه الميبيان. تعلمنا كيفاش ندير الكالكول وراضي بهذا الميبيان هذا. يلا
شكون هاد الجهة، وعندكم الفيديو ديال الميديان وديال الكالكول. غادي نمشي غنجيب ليكزيرسيس هو هذا، راه ما فيش الكالكول اسيدي نديروه هنا. شنو مكتوب؟ موين، دونك ايكال موين حيت طابلو سيليكسيوني اوكي ايكال موين سيليكسيوني اوكي. ندير ليه هنايا كوبي كولي، شي هنايا ايكال، هنا مكتوب عندي التوتال، دونك غنبغي الصم سيليكسيوني انطري ايكال صم سيليكسيوني انطري، وغندير ليه هنايا كوبي كولي. فوالا غنصيبو هاد الميبيان هذا. شنو مكتوب هنا تحت؟ لاندي ماردي، دونك غادي نسيليكسيوني ما لاندي ماردي فوندرودي، وقالوا لي بغاو البرودكسيون ديالهم، دونك هما هاد البرودكسيون كونترول. كنورك على كونترول ما نطلقهاش ونسيليكسيوني هنا وندير انسيرسيون وندير كولون وندير هاد الاول، نحيد هاد سيري ان. فوالا ها الميبيان ديالي هو هذا، غير بقى ليا ندير ليه هاد العناوين. دونك غادي ندير ديسبوزيسيون وغندير تيتر دو غرافيك، وندير هاد الثاني ونكتب اسيدي ريزولتا سيف. ندير اونطري، ها هو كيتكتب هنا الفوق، ندير اونطري. بغيت نكتب لتحت غندير تيتر دي زاكس، غندير الاول اوريزونتال، ندير الثاني ونكتب جورني. اونطري تيتر دي زاكس، ندير فيرتيكال، ندير الثاني ونكتب برودكسيون. فوالا هاد الريزولتا ندير اونطري نسيتها. هاد الريزولتا كاينه هنا لداخل، بغيتها شويه تبان، غنكليكي وسط الميبيان هنا ونجر هاد النقطه ولا النقطه هادي الفوقانيه اللي قلت. فوالا راه غنسيليكسيوني كلشي ميبيان ونمشي ليه الاكوي وندير مثلا لا طاي 12، ندير ليه كرا، كلشي غيولي كرا. داكوغ كلهم راه كيف كتشوفوا هنايا ليكزرسيس ايطاليك، دونك غندير لهم ايطاليك وغنجي الريزولتا بوحدها وندير لها سوليني، ونجي البرودكسيون ندير لها سوليني، ونجي الجورني وندير لها سوليني. فوالا هاد ميبيان. بغيتو هاد الكري اللي هنا غنكليكي الوسط وغنمشي لرومبليساج وندير شي كري ها هو. فوالا الو غادي نمشي نرجع ليكزرسيس ديالي. داكور ها هو اللي درنا انا وياكم، ها هو بغينا نصيبو اسيدي هاد الميبيان. كيف كتشوفوا اللي مكتوب هنا هو كرادور فرح منارة. داكور وهنا داكور هنا مكتوبه كونتيتي، نورمالمون ما واضحش بزاف. دونك هاد كرادور فرح هما هادو، بغاوهم في لاكس دي زيكس، دونك غنسيليكسيونيهم هما الاول والمقابل ديالهم. دونك بما ان سيليكسيونيت هادو كونترول ما نطلقش منها، المقابل ديالهم هما هادو. ما خصنيش ندير هنا عندي 12 حاجه ما نسيليكسيونيش ليها 3، لا خصني 12 ديالها كل واحد ديالو. دونك نسيليكسيوني هادو وغندير اسيدي انسيرسيون وغندير كولون ونكليكي هكا ويخرج ليا كيف كتشوفوا هاد الميبيان هو هذا. بقى لي العناوين ريزولتا، غادي نقص دابا باش نبين لكم نشوفوا حنا غير سميتو ريزولتا موديل. يلا هنا غنحيد هاد السيري ما طالبينهاش وغنمشي اسيدي ديسبوزيسيون تيتر دو غرافيك تاني ريزولتا اونطري، عاوتاني موديل تحت تيتر دي زاكس الاولاني كتبوا موديل اونطري، عاوتاني تيتر دي زاكس فيرتيكال دير هكا وغنكتب كونتيتي. اونطري
غنكليكي الوسط وغنهبط هاد النقطة هادي. هاد الريزولتا مسطرة دونك ندير ليه اكاي سوليني. بغيتو تبدلو الكرا وداكشي ديرو. المهم انا وريتكم شنو لو ريست. شوف انت شنو بغيتي، بغيتو نوسعو مازال نوسعو، ها هو واضح. فوالا ونمشي ديك الساعة نسجل نضرب